القناة. طبعا اليوم راح اصور وياكم دريس توم بريس. طبعا ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، ويلا خلينا نبلش. وطبعا اختلف من برا، صار تحديثات كل فترة هذه يتغير الماب، خاصة بس هذا الماب كل مرة، يعني مو كل فترة، كل مرة. عندك ماب البيوت يتغير كل فترة، يتغير الشكل كل فترة، يصير شكل كل فترة، يجيك شغلة. فيلا خلينا نبلش. ان شاء الله يعجبكم الفيديو. اذا عجبكم كتبوا لي comment و like، حطوا لي like وكتبوا لي comment، وبعد مشاهد وباوع شاهد الفيديو. يلا خلينا نبلش. وطبعا شو بدي اقول لكم، يكون يسوون نفس هذا الماب، بس شنو يكون كل شي يكون عربي، مكتوب بيه عربي، يعني عربي، يعني مو انجليزي، عربي. اوكي، فان شاء الله يعجبكم الفيديو. راح اوريكم اليوم تحديثات، وطبعا المكان اللي تشحنون بيه، المكان اللي هو خاص بس اللي تشحنون بيه، انت لازم تشحنين يلا تدخلينه، فما راح اقدر ادخل لكم اياه لاني انا ما شاحنه. طبعا الصوت كلش عالي، فراح انزل صوتي. صوت ما شاء الله ما شاء الله. اوكي رجعنا صوت العادي. ان شاء الله يعجبكم الفيديو، يلا كملوا الى نهاية الفيديو لان كلش راح يفوتكم بهواي شغلات، اكو هواي شغلات جديدة، فان شاء الله اسوي لكم اجزاء. طبعا باكر عيد ميلادي 20/10 اللي هو يوم 20 الأحد، ويلا خلينا نكمل. وراح يصير عمري 12. اكتبوا لي الكومنتات ألف مبروك يا براءة، ألف مبروك يا براءة، ألف مبروك براءة وبراءة أي شي، المهم اسمي موجود. أوكي، اكتب في عرب، اكتب في عرب. طبعا راح اوريكم التحديثات. اوكي، وهم اسوي وياكم سكين، فهمتي؟ طبعا التحديثات هواية، ان شاء الله يكفي الفيديو لان هذا يختلف عن بروك هافن وسط تحديثات، بس هذا كلش ما شاء الله كلش هواية، لأنه صار له هواية والله، فترة لا متحدث من برا ولا من جوا ولا من مكان واحد، حتى ماكو شي جديد. موجة ما حد يدخل هذا الماب والله، غير البشرة. يلا براء طيري. طبعا يا جماعة هسه اجيكم دقيقة. بس دقيقة اجيكم، بس دقيقة. هسه رجعنا لكم. طبعا تعرفون شوي مريضة. شوي ارجع لكم. طبعا يا جماعة، طبعا تعرفون أصوات. طبعا قاعد أصوركم بالليل السبت، عقلت الوقت يا براء. لا تدري يما لعقي. أول شي بلش لكم منين والله، بلش لكم من هذا القسم. اوكي هنا هذا القسم عندكم، أوريكم ما جربه. هنا عندكم كتاب غير مكانها وشكلها، هنا صارت كتابات الكتاب والوان شوي اجرب لكم شغلات. اوكي. هواي فيها، وطبعا هواي قماشات تحدثن. هنا مخدة و iPad وجزدان. هنا عندك هذني الجوة جديدات، هذني قديمات. طبعا decoration كلش full. هنا عندك البنطلونات، هنا عندك شغلات، هذا الفستان غير. okay، طبعا قاعد تسمحوني. هنا عندكم ملابس وشغلات، هنا عندكم تغيرون ملابس. هسه دقيقة ودي. هنا يعني تختارون ملابس، بس قلت الماما أنا شوي اجي. مصلخين عزيز، فضحني فضحني معود، ما نريد، بس قومنا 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 قومنا. ايه، عافية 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 عافية، قومنا يا معود، قومنا. يمشي يعني. المهم تحديثات، لا دقيق، باعوا ها، ونسيت اقول لكم، باعوا التحديثات، حتى كل شي تغير. قيمة 5 من 5، لا، قيمة 4 4. طبعا شوفوا التحديثات هسه، هذا لحد ما يخلص المسرح ويجي دور اوريكم باقي. okay، يعني احنا طبينا بوقت يعني كلش مو مناسب، لانه وقت المسرح يعني اقترب، يعني خلص الوقت واحنا دخلنا، فننتظر لحد ما نخلص وارجع لكم. لا يا جماعة، بدي تقييمه 5 ودست 5 من غير ما احكي، حرامات، راح اقيم كلهم 5، لا، كلهم 4، ونشوف منو راح يفوز. حاسة انها راح تفوز، بس اتوقع الالوان المختلطة، ما ادري والله. طبعا النت كلش ضعيف، كلش كلش، يعني حتى ما اقدر اوريكم هواي شغلات، يعني انا مو هواي شغلات واضحة، تعرفون النت ضعيف. وطبعا اكو كود، اعطيكم ثلاث شغلات، فيعني ان شاء الله بعد كذا كم يوم اكتبه لكم، ويعني اسوي لكم مقطع قصير بس فقط للكود. يلا خلينا نكمل، احنا اكيد ما راح نفوز، قلت لكم كلهم 4. ما توقعت كذا كم واحدة من قيمتهم مو، وحتى هنا إذا تبون أوقات السرعة تقدرون تشترون هنا أوقات السرعة، وهنا تبديل يمكن السرعة أتوقع، لا 4، قلنا 4، كلكم 4 جميعا. يعني شوية حقا نفق بعد ما أدري هاي، أني ما لحقت اسوي كل شي لان قاعدة اوريكم يعني هذا يبدل، فخلصت لكم قسم كامل، بس راح يعني اوضح لكم بعد اكثر، بس خلي يخلص. يلا يمكن خلاص، مو خلصت، يا عافية عافية عليكم والله، خلصنا بسرعة. يا والله قلت لكم راح تفوزون، كلش كيوتين. صار الأخضر، ما أدري ليش يعني حبيتها، ما أدري ليش بصراحة حبيتها. ها نسيت أقول لكم، طبعا كل شي تغير، شوفوا الأناقة والحلاوة، أماكن وال decoration، شغلات تفوتكم تفوتكم. حتى هاي مالانا وبيها وايد شغلات تطلب يعني، وهاي كلش طويلة، فيعني يعني لبستهم كل شي تغير، كل شي كل شي ال map كله تغير، حتى اكو ملابس تضافت، في اكو ملابس تغيرت لانه صراحة ما عجبتهم. كانت توك المركز الاول كان الثالث، غير حاليا. حتى ها خلنا نروح يابانكم الباركور، وين الباركور؟ هذا هنا الباركور، لا والله هذا باركور عظم طلع، لو اكو غيره ما ادري والله. خلنا ناخذ هاي الذهبية. Okay هسه خلينا نكمل تحديثنا يا جماعة. يعني هاي التبديل، okay، يعني هاي هنا تبدلون، ها هنا تبدلون، okay، بدل ملابس. طبعا هواي حاطين، لأنه هواي اشخاص يشوفون هذا ال map. تعرفون صار بعد في تحديثات عمي. وهذا هذا التبشيت تحطونه pink فاتح. Wow، تقومون pink فاتح وتجيبون هذا تحطونه. وهذا جديد، راح اصور والما انتبهت علي بعد. انتم والله قاعد تشوفون، ما احتاج انبهكم. هنا تصعدون، نروح هنا هذا المكان مال شعر، وهاي VIP، لانه ما شرحنا فما اقدر اوريكم. هنا نجي على عند الاظافر، اوريكم شلون كل شي متغير. Okay، بسرعة 11 اظافر ما قاعد يخليني. يلا خلي بلا، يعني احط لكم اشكال من هاي الجهة، احط لكم من هاي الكعب الحمراء، احط لكم اشكال، okay، ومن الجهة الثانية احط لكم الالوان، يعني تختارون بيها. فهاي الشعور هواي شعور جديدة، فما اقدر كلها البسها، فانتم استخدموها وجربوها. هذا الشعر يتحرك، هذا طويل مو اللي انا حطيته، يعني هواي الشعور. طبعا كلش تحديث سريع اصور لكم، لان الصراحة طبعا ما قاعد تسوي، فما اقدر. فهاي وجوه جديدة، وهذا كلش حلو. هاي هواي أوجه، اشكال قلب، شي اشكال اشكال وانواع. شوف هذا الوجه كلش هذا حلو، هذا كلش كل شي صار جديد. حتى هنا تقدرون تغيرون بس العين، هاي عاد هم تقدرون تغيرون عين وشغلات. هاي حتى تقدرون تسوون سكنات، مثل وحدة ضايجة شريرة، يعني هيك شغلات جديدة، يعني كلش جديدة. هنا ميسز، هنا أتوقع ما أدري والله، فنحط هذا مثلا. هواي شغلات تقدرون تختارون هنا البشرة، شغلات انتم ترتبوها بنفسكم تقدرون. Okay، هسه نطلع من هذا القسم. طبعا اوريكم هذا القسم خلصنا منه، نروح هسه عند الاظافر ونشوف اذا صار ولا ما صار. هنا عندكم different Roblox روب، يعني different. دقيقة تسوي الاظافر، هذا يخليني يعني different fruits على مود شنو السرعة. VIP ما اقدر ادخل لكم اياها، اسفة والله ما اقدر ادخل لكم اياها، وحتى يعني قاعدة العب لكم بالقوة، بطيء كلش. شخصيا انا كان اتوقع يمكن لا همينة شغلات مو جديدة. هذا كله قسم جديد، فساتين ولبس وهاي. شايفين البرتقالية هاي مال الهالوين، يعني تحديث الهالوين، تقدرون تشيلوها وتلونوها من وردي. شوفوا هاي شغلات ورد وهاي ولبس كل شي، يعني حتى الترند تغير، كل شي تغير، كل شي تحدث. البنطلون هذا تغير بعد، هذا البنطلون فوق هم تغير. هاي ايش اكو شغلات مال شلون VIP تغيرت. وهذا الكعب حطوه جديد، هسه حدثكم اياه. كعب جديد حتى غيروا لونه ابيض. Okay، شوفوا ال decoration كلش cute، صرت كلش كيوتة. ما قاعد اسوي نفس ما هم قاعد يطلبون، قاعد اوريكم التحديثات. طبعا VIP هواي بيها شغلات والله. فهذا انتهائنا، وهسه وريتكم كل شي VIP. ويلا bye، لا تنسون ال like والاشتراك في القناة. ان شاء الله اسوي لكم اجزاء راح تعرفون هواي شغلات اللي ما انتبه عليه وقال كلش قليل. يلا bye، لا تنسون ال like والاشتراك بالقناة. ان شاء الله انزلكم اياهم كلهم يوم الاحد. يلا bye bye، للوداع متابعين.